انت مش عارف انا هون بربكم يا جماعة، حد يفهم شو عرفهم انا هون؟ شو عرفهم انا هون؟ مشان الله شو عرفهم انا هون يا جماعة؟ مشان الله شاف شو عرفهم انا هون؟ شو عرفهم؟ كل شيء احمر صاحبي وما تعرف. حسبت بس وحده، حسبت وحده. وراك وراك واحد وراك. يسعد دينك. دي بقى قنبلة. يلا وراك يلا كلاش. هلا حبايبي الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. ان شاء الله كيش ثاني يوم جيتكم شباب مقطع خفيف لطيف شباب، ان شاء الله يعجبكم هذا المقطع. رح نحاول نبلش بتنويع اسطوري ان شاء الله الايام الجاية حبايبي. بس قبل ما نبلش هذا المقطع حبايبي لا تنسوا تصلوا على حبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس، لا تنسونا باللايكات والشيرات والمشاركات حبايبي الكرام. مثل ما بتعرفوا الشباب انا بال Clash Squad ما بلعب كثير بال Clash Squad، بس ولكن يعني صراحة العنوان لازم تشوفوا المقطع يا اساطير. And yep حبايبنا موجود عروضات اسطورية شباب موجودة الان بال Shop to Game حبايبنا، مثل سكنات مجانية عن طريق الشحن لاول مرة، يعني شحن خفيف لطيف okay. اضافات مرتبه شباب مثل level up bonus، كثير من العروض موجودة شباب بال Shop to Game. ادعيكم انكم تروحوا تشوفوا هناك، نزلت كل نزلت مقاطع اللي فاتت شباب نكتب يعني فرجيناكم كثير من الشروح حبايبي okay. وضع باللوز حاط لكم شباب رابط كمان code promo تقدروا تاخذوا عن طريق هذا الكود حبايبنا تشحنوا. ركزوا معي كيف 20% شباب عن طريق يعني شحن عن طريق استخدام هذا ال code okay حبايبنا الكرام. كل شيء موجود تحت بالوصف، ونترككم على المقطع وضعكم باللوز، وان شاء الله يعجبكم مقطع اللوز. يلا نروح نلعب Clash معنا. Oh my God Grandmaster ويلي، Oh my God ويلي Grandmaster هذول الشباب معلم يمشونا شوي. دي بالك من قنابل. واحد بالنص فوق فوق طير عندك، امسك امسك عندك واحد. كيف جاب headshot هذا يا زلمة؟ زعتر انتبه زعتر. يا لطيف باللوز. في هكر كتير والله معلم، معك حق. قنابل قنابل قنابل. ما درتش، نسيت ما درتش الشخصية ديال القنبول. واحد على اليسار بزعتر، واحد على اليسار بزعتر. Shadow يا Shadow يا حبيبي. جاك جاك جاك. والله Shadow قصة انه كنت بلعب عليه ما استفدنا منك شيء يا اخوي صراحة. واحد قاس كيرقص علي انا. شوف هادو عندي هون. First blood. دي بالك دي بالك دي بالك. ول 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 ول. والله Shadow معنا قصة بعيدة معلم ما استفدنا منك شيء يا اخوي. اي والله يا حجي. Let's go, it's very باللوز. اللي واحد جاي عندك من تحت. انت مش عارف انا هون بربكم يا جماعة، حد يفهم شو عارفون انا هون؟ شو عارفون انا هون؟ مشان الله شو عرفون انا هون يا جماعة؟ مشان الله شاف شو عرفون انا هون؟ شو عرفون؟ شو عرفون؟ يا اخوان شو عرفون انا هون؟ شو عرفون انا جاي لهون؟ شو عرفون انا جاي بالقنبله مع محمل القنبلة كمان؟ شو عرفوا؟ Double kill. خلينا ناخذ جولة واحدة يا زلمة يهديكم ربي. في كثير ناس بيلعبوا بحوا بس بيعملوها مهارات كيف بيلعبوها حتى وشخصية قدم. تعالوا والله. خذوهم. هاتوا هاتوا. اطلب اطلب اطلب. هاتوا معلم اصبر شوي. ما معي ثلج يا الله انا، اصبر لا والله اقدر اشتري صح. هاك جيلي. اطلب اطلب. جيلي. عندي خلاص بلوز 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 ثواني شوي. هاك ثلج هاك ثلج. عندي واحدة بتكفي، واحدة بتكفي، راح العب هيك من بعض هون. اما حطيت، اما حطيت ثلج، اما حطيت. يطلع بدمج من فوق هذا الحيوان يا اخي، نسيت هدول مثل القرود يا زلمة. اصبر شوي. خذ جوج ثلجات. هذا. Down. Double kill. كل واحد عندنا مسك. وين الاخير؟ وين الاخير؟ وين الاخير؟ الاخير وينه؟ في الدار يسارك، في الدار يسارك. OK OK c'est bon. غير revive؟ لا. يا زلمة يا انقلع انت ولا انقلع انت وياي. هو ريمونتادا شباب، يمكن شباب وكلاس فلاش. Damn bro, damn bro, damn. خلاص عليكم شاي الأم خلاص. هلا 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 يا اولاد، هلا يا اولاد حبيبي. والله المونتادا شاب مو طبيعية، ها الريمونتادا معلم يعني عن جد فلوس.